صباح الخير، كيف الحال؟ كل شيء جيد؟ اهلا اهلا بك يا اخي. اهلا بك، كيف حالك؟ ايوجد من هذا؟ نعم يوجد. توقفوا، من أنتم؟ افتح أيها الجندي. افتحوا الباب. هذا يكفي أرطغرل. اعلم أنني لن أستسلم حتى آخر نفس لي تكفر. لم أقاتل لأجل نفسي فقط، قاتلت لأجل الحفاظ على الصلح ولأجلك. محاربك لم يأتوا بعد، لا خروج لك من هنا الآن. سوف يأتون، اطمئن، فمحاربي لا يتركونني في منتصف الطريق. هيا اكسروا الباب، اكسروا الباب. اعلم انني لن اقتلك، سأخرج من قلعتك مقتولا، لكن ما يقع علي هو أن تعرف من نصب الفخ وتمسكه ثم تحاسبه. إن الحفاظ على الصلح بين دولتينا بات مهمتك أنت الآن. اقتلوا ذلك الوضيع. هيا بسم الله. يا الله. هيا أمسكوهم. ما الذي تفعلونه؟ ابتعدوا من أمامي، قلت لكم ابتعدوا. Ah!
اذهبي إلى والدك. هيا. سأدفنك أيها التركي الهمجي تحت الأرض ولن يبقى لك أثر، فلتحيا بيزنطة وليحيا الإمبراطور. نحن نموت مرة ونحيا ألفا فاسيليوس. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. توقف يا فاسيليوس. ابنتي. أبي. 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 ابتعدوا. أهلا بك يا ابنتي حبيبة القلب. يا حراس، سيدي هؤلاء الأوغاد هاجمونا في الطريق. هل رأيتم من هاجمكم ومن هم؟ يرتدون زي قبيلتنا، إنهم عديمو أصل. أبي، هؤلاء حتما ليسوا من الكاي، بل خونة يرتدون زي رجالهم. رموني بسهم في ظهري وكدت أقتل، لكني نجوت من الموت، ولولا هؤلاء الشجعان لأصبحت طعاما للذئاب. أعرف ابنتي، أعرف كل شيء. يا حراس، هيا اخرجوا. فاسيليوس، ابقى أنت، أريد التحدث معك. تحت أمرك سيدي. سيدي، لولا الرجل الشجاع الذي رمى السهم لكانت الفتاة مقتولة. لا نعرف من هو سيدي، رمى سهاما عليهم. لقد رأيت حصانه، ويبدو أن الرجل تركماني واختفى بسرعة ولم يعد. كل شر يحمل داخله خيرا يا بامسي. إذن هو يعلم الأمور، وأظن أنه من أحد إخواننا، لكنه اضطر أن يخفي نفسه. فاسيليوس، أمرك سيدي. غدا سنكون ضيوف السيد أرطغرل، نريد أن نعزز الصلح بين دولتينا، وأيضا سنقوم بتعزيز التجارة في سوق الخان. ماذا سنقول للإمبراطور سيدي؟ سوف نخبره بأن هناك خونة يعملون ضد سيادة دولتنا، وهدفي الوحيد الآن
هو العثور عليهم ومحاسبتهم جميعا. سيد أرطغرل، أنا ممتن لك على كل ما فعلت. يجب أن تعلم أنه حتى لو نشبت حربا بيننا فإنني فخور أن أواجه عدوا شجاعا مثلك. إلى أن نعثر على الخائن يجب أن تعلم أنني سأقف معك وقفة صديق وفي، وهذا وعد من ابن سليمان شاه أرطغرل.